ولسوف يكبر عبد الله ويترعرع بصفوفكم وبين إخوته وأخواته من أبنائكم وبناتكم، وحين يشتد به العود ويقوى له الساعد سيذكر ذلك اللقاء الخالد الذي لقي به كل واحد منكم بشرى مولده، وسيذكر تلك البهجة العميقة التي شاءت محبتكم ووفاؤكم إلا أن تفجر أنهارها في كل قلب من قلوبكم، وعندها سيعرف عبد الله كيف يكون كأبيه الخادم المخلص لهذه الأسرة والجندي الأمين في جيش العروبة والإسلام. أقسم بالله العظيم أن أحافظ على الدستور وأن أخلص للأمة. تزهو بعز مليكها عمان وتضيء فوق جبينها التيجان، تختال ما بين العواصم درة والهاشمي لمجدها عنوان. 20 عاما والبلاد حكاية هي والبطولة والفدا صنوان. 20 عاما مضت منذ أن غادرنا الحسين، الأب والقائد والإنسان، باني الأردن الحديث، فارس الدفاع عن الحق والعدالة وبطل السلام. غادرنا الحسين لكن إرثه ومبادئه راسخة وأصبحت ثقافة فينا ونهج عمل. وشعار الحسين رحمة الله عليه الإنسان أغلى ما نملك كان هدفي على الدوام وبوصلتي في خدمة أبناء وبنات شعبي العزيز ومواصلتي بناء وتطوير الأردن الغالي، وهو شعار ثابت ترجمه الأردنيون تضامن صادقا فيما بينهم ومع الآخرين عندما احتضنوا بعهد العروبة والإنسانية الأصيل فينا الأشقاء بالرغم من الصعاب. 20 فوق العرش تهتف باسمه درر القصيد، وينبض الشريان 20 بدرا في سماء شموخنا وعلى إباء صدورنا نيشان. 20 والسنوات حين تزينت بأبي الحسين ازدانت الأزمان. 20 والسنوات حين تزينت بأبي الحسين ازدانت الأزمان. إن قيل زينت الملوك عروشها فالعرش فيكم سيدي يزدان. مع كل الضغوطات اللي أنا بواجه بالنسبة للإقليم أو العالم، أنا بأخذ المعنوية من شعبي. يا شيخنا القرشي، خيلك لم تزل مسروجة وصهيلها بركان، شهدت لها 20 كيف تسابقت تفدي البلاد ويشهد الميدان. 20 والجيش المظفر حولكم طوع البنان إذا أشار بنان، والشعب للوطن العزيز سياجه تفديك منه الشيب والشبان. يا صاحب القلب الكبير سكنت في كل القلوب فأينعت أغصان، ومررت فوق جفافنا كسحابة تروي البلاد فأزهر الصوان، وعلى يديك تطاولت راياتها
واخضر في جنباتها الريحان. الأردن اللي ينعم فيه أبنائنا وأحفادنا بالحرية والأمن والعيش الكريم، والمساهمة في هذه المسيرة وتحقيق رؤيتنا لأردن المستقبل هي واجب على كل أبناء وبنات هذا الوطن، كل واحد من موقعه. فالجميع شركاء في هذه المسيرة وشركاء في مجتمع العدالة والمساواة وتكافل الفرص. يا ملح هذه الأرض من قسماتكم يمتد فينا الصبر والإيمان. هذه الخطوط النابضات أصالة في مفرقيك جواهر وجمان. من أول التاريخ ما كان الحما إلا بعزم الهاشمي يصان. فاسلم له يا سيدي، فاسلم له شيخا تعز بعزه الأوطان. وتستمر المسيرة.